تحياتي انا ام تيسير الفنانة المعروفة العراقية لكافة الابطال الجيش والحشد الشعبي والاتحاديه والسوات، وعلى روسنا على روسنا ونتشرف بيهم، والله يحميهم من البرد ومن الحر، وان شاء الله يحررون كل المناطق العراقية. وهاي اهديكم سلامي وتحياتي انا وتيسير الفنانة العراقية. ان شاء الله راح اسجل اغنية جديدة تشجيعا للقوات المتسلحه كافة، ما هو نقص اي جهة، ماكو فرق. لا، مو هي عندها شيء ثاني، مو هم هددوه على هذا الشيء الدواعش. وهي مهددة من قبل الدواعش الفيطيه اللي ما عاد يضربون صليه، يركضون ويضرطون، بس يضرطون من الخلفية، بعد ما يطققون أسلحة من الأمامية، بس يضرطون من الخلفية. وإن شاء الله منصورين بجاه أبو الحسين، بجاه الحسينين، أبو الحسينين، بجاه كل من إلى جاه. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله. إن شاء الله راح تيسير تغنيكم أغنية تشجيعا لكم، أغنية وطنية. إلا ويحيى الحزب الشعبي الأبطال والقوات الأمنية كافة كافة. انقطع على قبل ما أقول لك يا ابن الكلب.